كيما تراو ال chantier نتاعنا قاعد في طور التطور هكا نقولوها bien sûr. Donc بدينا شوية الدنيا ظلام على خاطر قعدنا شوية étude، دراسه، شرينا سلعه وفازات وكل شيء. Sinon tout de suite يبدا chantier وبال tour de magie باش تشوفوا الامور. Voilà، شوفوا la magie نتاع التصوير نتاع الدنيا، شوفوا الديكور نتاعنا، شوفوا الدنيا. هذايا كله effort نتاع équipe soudée بطريقة غير عاديه. تابعونا، كنا راحت من 10 نص نهار في بترو كاري. هي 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 اليوم جينا كي سكرة، البارح تمدينا مع عندك comité وحبيت نعرف est-ce que حاضر ولا لا. tout à fait، سيادتكم حاضرة، اموركم ريقلة. ونيفا قلت لي انت مزروب شوية عندكم pressé بالوقت، donc لقينا لكم solution اخرى avec استرال donc تخدم 3 zones، معناها ما تسحقش لا impression ولا fondu، تخدم direct تعطيك résultat instantané. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. Eh bien اليوم موجودين نحن في immeuble، اما مش bien باش نبيعوا لكم، اليوم باش نهزوكم الحلمة ما اكبر، باش نمشيو لانسانه الناس الكل تعرفها، الناس الكل تبعوا فيها على الانستغرام. قداش عندها في الانستغرام؟ 1.5 مليون، 1.2 مليون، 1.3 مليون، مليون وبرشا، مليون وبرشا قاعدين نتبعوا فيها. اليوم نجيو بحذاها باش نعملوا لها شوية bricolage في الدار. نحن متواجدين exactement في حدائق المنزه، هي موجودة هنا، باش نمشيو بحذاها في ال appartement. Est-ce que حاضره ماهيش حاضره؟ باش نحاولوا نصلحوا لها الدار ونعملوا لها jardin d'hiver ولا jardin d'été ولا ماعش حسيلو décoration تحفونا لل terrasse نتاعها. Bien sûr عمري ما نجيب وحدي، لازمني نجيب السيوده نتاعنا، السيدو هو القديم الكل. شوف هنا لو رانا ماشيين لا تكتشفوها من بعد شكون نوصل حتى اللي حتى في الدنيا. جا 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 جا. Bien sûr ال partenaire نتاعنا اللي عمره ما يخلينا وحدنا، ديما متواجد، ديما معانا في وسط l'émission والبرا من l'émission، ولا ولد الدار ولا صاحبنا طه من داري دار. مرحبا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. Ça va modèle اخر كنت voilà. Bien sûr طه عمره ما يكون وحده، ينطلق معاه مجدي. مجدي salut، فاتريكم حاطين حاطه هذا lunettes de soleil ودنيا فازت، هذه lunettes واحدة اخرى، القياسات وكل شيء. يعطيكم الصحة. نمشيو tout de suite باش نقدو ال jardin تاع شكون زعما، تبعونا باش تعرفوا شكون. اي جاي ندقوا 1 2 3، فما نقوز. اهلا وسهلا، ça va؟ لاباس لاباس، tranquille. سامحنا زادمين عليك برشا كيما ترى. Voilà اهلا. Oh c'est joli ça، شوفوا قداش cosy البلاصة tranquille والدنيا فازات. هاي هاي. اسمعني، اقوى بلاصة برجولية عجبتني هذيا، تبدا قاعد على روحك باش تقرا كتابك. Instagrammable هذيك عملتها. اي تاع انستغرام. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. باهي رملة، merci beaucoup اللي جبتنا حضرتك هنا ساعة استقبلتنا. باهي انت عندك بلاصة ياسر مزيانه، دوبا ندخلوا من باب نشوفوها اللي هي ال jardin تاعك. Mais عندك مشكل صغيرة، c'est que ال jardin كي تقعد الشمس تقلق شوية. Donc باش نحاولوا نعملوا aménagement تاع une décoration اللي نديروا فيها باش نسكروا l'espace هذا الكل، باش نعملوا فيه des plantes، باش نعملوا فيه فازات، باش نعملوا فيه دنيا باش تقعد القعدات en famille لهنا، تبداو الدنيا والفازات. عادي قاعدة 65 هكا ولا؟ صحيح. باهي باش نسكروا، باش نحطوا les plantes، الاشغال نتاعنا باش يبداو توا. بلي juste نحب نسالك على كائن يعيش معاكم هنا، نجموا نشوفوا سيمبا. سيمبا موجود ولا؟ هذاك واحد من العائلة. واحد من العائلة. سيمبا وينو سيمبا؟ كلموا سيمبا. سيمبا. اوا. باهي شو نطلب منك حاجة؟ تعمل هكا يدك هكا هكا وتسكر لنا l'écran. 2 go. C'est bon رملة؟ الامور مريقله؟ امور مريقله. صلي على النبي. بالله شكون اللي كان يقول رملة ماهيش مكديه وماهيش خدامه؟ بالله تفرج. ها يا رملة ظالمين. ظالمين، تشوفوا فيها كان في البرامج يجيبوا يبدا يسالوا فيها في الاسئلة الفارغة. ها يا رملة الصحيحة، ها هو الضرب الصحيح، mètre carré تعرفوا star على حقيقته. ايوي الاشغال باقي متواصلة، تعبت شوية تاخذ في pause صغيرة. اما c'est bon، tranquille، باش نعاودوا نرجعوا la plante verte. السمبا قاعد يخدم. في سكره تشريو من محمد، محمد يجي يركب بيديه هو، مش هكا اللي يبيع وبعد يقول لك تصرف وحدك، يجيك direct للدار. تبارك الله ما شاء الله، معناها تحسوا ال espace تبدل الكل. محمد كيف كيف، merci beaucoup. سامحوني كلكم تعبكم معايا، و en plus هذا كل معناها من بقى في قداش معناها نتاع في ساعة. اكثر شوية الحقيقة. معناها نص نهار، نص نهار. بالله زاد نحب نشكر معمار بلوس على l'installation électrique والدهن واللوحات وكل شيء، يعطيهم الصحة. انا بالنسبة لي اول مرة نقابل رملة، والكلنا اول مرة نقابلوها، اكتشاف يعني vraiment انسانه محلاها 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 على الاخر. زاد محلاكم. وطيبة برشا رمله، merci beaucoup. ميرسي. يعطيك الصحه. يعطيكم الصحة. والله. ميرسي. merci merci merci. عايشكم. allez، نتقابلوا نهار الاحد، قاعدين تتفرجوا فينا توا انتم، donc من 10 نص نهار في دكتور ستار. voilà، استناونا الجمعة الجاية مع star اخرى عالمية جدا زاده. donc هذه هي Mètre Carré، merci beaucoup، ربي يفضلكم et à la semaine prochaine.